تست. عدنا إليكم من جديد. it's been a long time، وانا عارفة ان انا اتأخرت عليكم كتير ووعدتكم بالفيديوهات كذا مرة وبرجع اتأخر تاني. بس الحياة يعني. انا مش فاكرة اخر مرة كنا نزلت فيديو كنا فين، بس اعتقد كنا في امريكا، كنا في كوريا، يعني حاجة في الرينج ده، عشان فاكرة ان انا كنت بدأت الفيديوز بعد ما خلصت سنة أولى، وكنا خلصنا أمريكا وكوريا مع بعض وصورنا شوية في كوريا. وبعد كده سنة تانية كانت مجنونة، رحت تايوان ورحت الهند، ودلوقتي أنا في الأرجنتين. كل حاجة كانت مجنونة جدا. بس انتوا وحشتوني قوي قوي قوي، وقلت انزل الفيديو ده علشان كذا سبب. أم، عشان اولا انا وعدتكم وكنت عايزه اشوف ايه اللي انتوا هتكونوا محتاجينه الفتره الجايه، وايه اللي انا هقدر اقدمه لكم او اساعدكم بيه. وفي نفس الوقت كنت حاسه ان انا محتاجه افضفض معاكم. ونعرف كده الدنيا ماشيه ازاي عند كل حد. يعني انا عارفه الناس اللي كانت بتكلمني دايما، واللي كانوا جايين من اليوتيوب، اللي كان في ثانويه عامه واللي خلص ثانويه عامه واللي دخل الجامعه واللي خلص جامعه. أم، ف... ف... ففي حاجات كتير اكيد حاصله في حياتكم زي ما حاجات كتير حصلت في حياتي. بس كنت دايما عايزه يفضل بينا الكونكشن ده، وانه اي وقت انتوا هتحتاجوا فيه مساعدة او اسئلة. انا عارفة ان كتير منكم موجود على الانستجرام اوريدي وبيبعت لي الاسئلة هناك، وانا الفترة اللي فاتت كنت مركزة على الانستجرام اكتر، لاني كنت حاسة انه انا اقدر اوصل للناس بسهولة. انا بوريكم ايه اللي بيحصل كل يوم في يومي، المغامرات اللي بعملها في البلاد الجديدة اللي انا بروحها، كل حاجة حرفيا. آم، ف فقلت اشوف كده الناس هنا ايه اللي عامله ايه، والدنيا ماشيه معاها ازاي، وايه اللي احنا ممكن نعمله سوا الفتره الجايه. و ايه كمان، انا بجد الفيديو ده مش همنتج منه حاجه، يعني انا طالعه بتكلم معاكم بمنتهى التلقائيه. بس يعني قولولي كده، قولولي ايه اللي انتوا شغالين عليه الفترة دي، ايه اللي انتوا محتاجين فيه مساعدة، ايه اللي انا اقدر اقدمه. بس يعني اتمنى تكونوا كويسين، و... واتمنى تكونوا مركزين على اللي انتوا عايزين تعملوه، لانه دي اكتر حاجة فعلا ايقنتها وادركتها الفترة اللي فاتت، انه كل حاجة بتروح وكل حاجة بتيجي. المهم ان احنا نفضل نجري ورا احلامنا، نجري ورا اللي احنا عايزينه، ما ما نقعش في النص، او هيحصل حاجات كتير، صدمات ومشاكل وظروف وهنقع. بس الفكرة كلها ان احنا ما نفضلش بقى في الفترة دي ونفضل متحججين بالظروف، ومتحججين بانه الدنيا صعبة وانا مش عارفة ابدأ منين، وانا مش عارفة اروح فين، وانا مش عارفة اوصل لايه. لا، يعني انا شايفة انه ندوس. دي اوقع كلمة ممكن اقولها دلوقتي. لانه الحياة هتفضل تدينا كتير حاجات احنا مش حابينها وحاجات مش عاجبانا، بس الشاطر بقى هو اللي يفضل دايس، ويفضل حرفيا يدوس بنزين في اي فرصة تتفتح قدامه، في اي باب يتفتح قدامه. افضلوا قدموا على الحاجات. انا بجد بيوصل لي كمية مسجز لناس بتقعد تقول لي نورين، هل الموضوع هيبقى worth it؟ هل اكمل في الطريق؟ هل ارجع؟ هل اعمل؟ فليه؟ انا فاهمة انه اي طريق بنمشيه، سواء بقى سفر سواء اي حاجة في الدنيا، بيبقى فيها متغيرات كتير وفاريبلز كتير، وبنبقى عايزين بس حد يقول لنا هل احنا ماشيين في الطريق الصح ولا لا. بس لما انا يعني كنت زيكم كده، انا ما كانش في حد بيقول لي حاجة، وما كنتش عارفة اخرة الطريق اللي انا ماشية ده ايه. يعني هل انا هسافر؟ هل انا عايشة في الوهم؟ delusion حرفيا. هل انا بضحك على نفسي؟ يعني في بجد الشيطان ومخنا بيفضلوا يضحكوا علينا بطرق لا نهائية، وبيدخلوا لنا كده من ابسط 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 الوسائل.
فاللي عايزة اقوله انه انت تكون محدد طريقك بطريقة واضحة كويس قوي، بحيث انه في اي لحظة لو انت اتهزيت في اي لحظة، حاجة حصلت غير اللي انت متوقعها وغير اللي انت عايزها، انت شايف الهدف ده قدامك وشايف الجول ده قدامك، ف ما تتهزش. بس كده، اتمنى تكونوا كويسين، وهستنى الكومنتس بتاعتكم، وهستنى ايه الفيديوز اللي انتوا مستنيينها مني او متوقعينها مني، وهحاول اعملها ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. وبس كده، دمتم محاربين.